وفد حكومي مصري رفيع المستوى يصل إلى طرابلس في أول زيارة إلى ليبيا منذ أكثر من 5 سنوات للقاء مسؤولين من المجلس الرئاسي ووزارتي الخارجية والداخلية والمخابرات. بغداد تشهد مرحلة حاسمة مع تحركات رئيس الحكومة لاستعادة هيبة الدولة وتحذيرات من تعرض البلاد لانهيار شامل بسبب الانقسامات والمحاصصة والطائفية، وإيران تحدد خطوطها الحمراء في العراق قبل وصول بايدن للحكم. الجيش العربي السوري يطهر خلال 24 ساعة أراضي محافظتي دمشق ودرعا من الألغام المزروعة على مساحة 1900 هكتار. الأزهر الشريف يدين الغارات التي شنها جيش الاحتلال الإسرائيلي على قطاع غزة والتي ألحقت أضرارا بالمنشآت الطبية ومنازل المواطنين، ويحذر من أن حكومة نتنياهو تتمادى في تصرفاتها دون مساءلة أو عقاب من المجتمع الدولي. الرئيس الأمريكي الحالي يطالب قبل أيام من انتهاء وجوده في البيت الأبيض أعضاء الكونغرس الجمهوريين بالتصعيد من أجل الرئاسة، ويجدد التأكيد أن الانتخابات شابتها عمليات التزوير في عدد كبير من الولايات. نشرة الأخبار من صوت العرب، أهلا بكم. وصل وفد مصري رفيع المستوى صباح اليوم إلى العاصمة الليبية طرابلس في زيارة هي الأولى منذ أكثر من 5 أعوام. وقالت مصادر إن الوفد يضم 6 من كبار رجال المخابرات ووزارتي الخارجية والدفاع برئاسة نائب رئيس جهاز المخابرات المصرية، حيث سيلتقي الوفد خلال زيارته إلى ليبيا عددا من كبار المسؤولين في المجلس الرئاسي الليبي والحكومة ووزارتي الداخلية والخارجية والمخابرات الليبية. وأشارت إلى أن الوفد سيبحث آخر التطورات على الساحة الليبية بما يحقق سلامة ووحدة الأراضي الليبية ومواجهة التنظيمات الإرهابية، وما يمكن أن تقدمه مصر في هذا الإطار من خلال دعم الحل السياسي للأزمة الليبية وإعادة فتح سفارتها في طرابلس والتي تم إغلاقها أوائل 2014 بعد خطف 4 من موظفيها والملحقة الإدارية في السفارة. من جهته قال رئيس المؤسسة الليبية للإعلام التابع لحكومة الوفاق محمد بعيو تعليقا على زيارة الوفد المصري إن حدوثها بعد زيارة وزير الدفاع التركي خلوصي أكار ليست مصادفة، مضيفا بأن السياسة فن الممكن، مؤكدا أن السلام آت والحرب ليست قدر ليبيا. في بيروت أكدت مصادر مطلعة في تصريحات لصوت العرب أن لا شيء جديد في الملف الحكومي لا سيما مع دخول لبنان فترة عطلة الأعياد. وأوضحت المصادر أن مبادرة البطريرك الماروني الكاردينال مار بشارة بطرس الراعي كان هدفها عقد لقاء بين الرئيس ميشيل عون ورئيس الحكومة المكلف سعد الحريري، وهو ما تحقق وانتهى هنا، وبالتالي الأمور لا تزال عالقة بين الرئيسين، لافتا إلى أنه لابد أن تعود حركة الاتصالات مجددا بينهما مع بداية العام الجديد. في بغداد قال مراقبون سياسيون أن رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي عاد بقوة إلى تحدي الميليشيات التابعة لإيران ليذكر العراقيين بالهدف الأساسي الذي تشكلت لأجله حكومته، وهو فرض القانون على الجميع دون استثناء واستعادة هيبة الدولة. وأضاف المراقبون أن ما يجري من تصعيد إيراني يحمل رسائل وشروطا من طهران إلى الرئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن بشأن العلاقة بينهما، وأن العراق ستظل
يظل ملعب المناورة، وفي الوقت الذي تجد فيه إيران نفسها في حاجة إلى تهدئة مع إدارة بايدن على أمل وقف العقوبات وفتح النقاش بشأن العودة إلى اتفاق البرنامج النووي، فإن المراقبين يقولون إن طهران تريد التصعيد لإظهار أنها في موقع قوة، وأنها تتخذ من العراق رهينة لوضع خطوط حمراء أمام الإدارة الأمريكية الجديدة. هذا وبدأت التطورات عندما اعتقلت القوات الأمنية في بغداد أحد المتهمين المنتمين لعصائب أهل الحق بالتورط في إطلاق الصواريخ على السفارة الأمريكية، ما أدى إلى زيادة الخطاب التصعيدي والتهديد من الميليشيا المسلحة إلى القوات الأمنية العراقية. هذا ويرى خبراء أن عام 2020 كشف حقيقة انهيار العراق في جميع المجالات نتيجة ما وصفوه بالإدارة الفاشلة والفاسدة والتي لا قيمة عندها للوطن والشعب، فكانت سنة حافلة بالأحداث والتطورات الحاسمة التي قرعت الأجراس، منبهة لخطورة بداية انهيار الدولة وهيمنة الدولة العميقة عليها عندما التقى الفساد المحلي بالأجندات الإقليمية ليجر العراق نحو الهاوية والانهيار السريع. وبحسب المراقبين كانت انتفاضة أكتوبر الإصلاحية الحدث الأهم في العام، لأنها شكلت بارقة أمل ومؤشر على حراك كبير في المجتمع العراقي نحو التغيير الحتمي لإنقاذ ما تبقى من الوطن ومستقبله من براثن الفساد والتبعية. ورغم أن بداية انطلاقة الانتفاضة كانت في أكتوبر من عام 2019، إلا أنها تواصلت في عام 2020 بإرادة ودماء أكثر من 700 شهيد ونحو 25 ألف جريح من المتظاهرين الرافضين لديكتاتورية الأحزاب الحاكمة التي اكتفت باستبدال حكومة عادل عبد المهدي بحكومة مصطفى الكاظمي، إلا أن أهداف الانتفاضة بإجراء الإصلاحات ومحاربة حيتان الفساد ومحاكمة قتلة المتظاهرين لم تتحقق. كشف محمد الغزي نائب رئيس اللجنة القانونية في مجلس النواب العراقي عن توصل رؤساء اللجان النيابية إلى اتفاق يعتبر الأول من نوعه خلال اجتماعهم الأخير برئيس الوزراء، وهو حضور أو مشاركة اللجان البرلمانية الدائمة في اجتماعات مجلس الوزراء الأسبوعية في حال وجود موضوع يخص مجلس النواب كتمرير القوانين والقرارات. قال الغزي إن الاجتماع الأخير استعرض عدة قضايا بينها إجراءات الحكومة لتعزيز الأمن واستقرار الدولة من النواحي الاقتصادية والأمنية، وتابع أن الخلاف والاعتراض على بعض بنود قانون الموازنة الاتحادية دفع رئيس الحكومة ورؤساء اللجان البرلمانية إلى الاتفاق لمشاركة اللجان النيابية في اجتماعات مجلس الوزراء. شددت مصر على ضرورة بلورة اتفاق قانوني ملزم بشأن أزمة سد النهضة يحفظ حقوقها المائية من خلال تحديد قواعد صارمة لملء وتشغيل السد مع تعثر المفاوضات بين مصر والسودان وإثيوبيا في هذا الإطار. وأكد المتحدث باسم الرئاسة المصرية بسام راضي إن الرئيس عبد الفتاح السيسي وخلال بحثه مع رئيس جمهورية جنوب أفريقيا سيريل رامافوزا آخر مستجدات قضية السد شدد على ثوابت موقف مصر من حتمية بلورة اتفاق قانوني ملزم يضم الدول الثلاث يحفظ جميع حقوق مصر المائية دون أي نقصان على خلفية ما تمثله مياه النيل من قضية وجودية لمصر وشعبها. دانت وزيرة الصحة الفلسطينية اعتداء جيش الاحتلال الإسرائيلي على حرمة مجمع فلسطين الطبي في رام الله بالضفة الغربية وإصابة سيدة ورجل إسعاف برصاص مطاطي داخل حرم المجمع. وتابعت الوزيرة أن ما زاد من خطورة الوضع هو وجود مرضى يعانون من فيروس كورونا يعالجون داخل قسم مخصص لهم، مؤكدة أن حياتهم كانت في خطر محدق نتيجة قنابل الغاز التي تم إطلاقها داخل المجمع. وأكدت الكلية أن هذا الاعتداء الخطير على حرمة المستشفى وإلحاق الإصابات في صفوف المرضى يستجوب تدخلا دوليا عاجلا لحماية أبناء الشعب الفلسطيني ومساءلة كيان الاحتلال الإسرائيلي عن هذه الجريمة وانتهاكه للقانون الدولي والقانون
الدولي الإنساني الذي ينص على حماية المرضى والطواقم الطبية والمراكز الصحية والمستشفيات. عربيا دان مرصد الأزهر الشريف الغارات الإسرائيلية ووصفه بأن هذا الاستهداف الإسرائيلي المتواصل لأبناء الشعب الفلسطيني الأعزل ومقدساته ومقدراته بأنه إرهاب غاشم يمضي دون مساءلة أو عقاب من قبل المجتمع الدولي. من جهة أخرى ندد مرصد الأزهر بالاقتحام الإسرائيلي لمصلى باب الرحمة، معتبرا أن هذا الأمر يصب في حلقة جديدة من سلسلة الاقتحامات المتكررة التي تستهدف السيطرة على المنطقة الشرقية للمسجد الأقصى المبارك. اعتقلت الشرطة الإسرائيلية الليلة الماضية عددا من المتظاهرين خلال احتشادهم أمام منزل رئيس وزراء الاحتلال بنيامين نتنياهو في مدينة القدس العربية المحتلة ضمن المظاهرات المتواصلة للأسبوع 27 للمطالبة بمحاكمة نتنياهو. على صعيد آخر، أصيبت امرأة حامل ورجل إسعاف فلسطيني خلال اقتحام الاحتلال محيط مجمع فلسطين الطبي في رام الله. هاجم مئات المستوطنين ليلة الماضية أهالي جبل المشارف في القدس المحتلة، وتخلل الاقتحام إلقاء الحجارة على المنازل والمركبات، إلا أن الأهالي تصدوا لهم ومنعوهم من اقتحام الحي. على صعيد آخر، انطلقت قافلة مركبات مناهضة للجريمة والعنف في المجتمع العربي في بلدة جات باتجاه مدينة باقة الغربية. المزيد حول هذا الموضوع في سياق لقاء مدير مكتب صوت العرب في فلسطين نظير الفالح مع هبة يزبك النائبة في القائمة المشتركة. الآن من باقة تنتهي قافلة السيارات المهيبة التي خرجت من زامر وثم جت وتنتهي في باقة الغربية، مسيرة سيارات وقافلة سيارات كبيرة لتطلق صرخة واضحة ضمن حراك شعبي احتجاجي ضد العنف، ضد الجريمة وضد سلوك الشرطة. هذا الحراك الشعبي وهذه المشاركة الشعبية الكبيرة عليها أن تستمر وعليها أن تتعاظم. فقط هكذا نستطيع أن نؤثر على القرارات، فقط هكذا نستطيع أن نؤثر على مجتمعنا أيضا بأن الصوت المرتفع ضد الجريمة وضد العنف وضد المجرمين وضد السلاح عليه أن يكون سيد الموقف. هذا الحراك الشعبي عليه أن يستمر. نعم، هنالك إغلاق بسبب الكورونا، ولكن بعد الإغلاق سنستمر وبقوة أكبر لانتزاع قرارات حكومية لصالح مجتمعنا ومن أجل جمع السلاح وضد عصابات الإجرام. أحرق عدد من اللبنانيين خياما تابعة للاجئين السوريين في المنية شمال لبنان بسبب خلاف وقع بين لبناني من آل المير وعدد من العمال السوريين في المنطقة. ونقلت مديرة مكتب صوت العرب في بيروت عن وسائل إعلامية إشارتها إلى تدخل عدد من شبان آل مير وقيامهم بإحراق بعض خيام النازحين السوريين في المنطقة الواقعة شمال البلاد، إلى أن وصلت سيارات الدفاع المدني وعملت على إخماد الحريق، فيما تدخلت قوة من الجيش اللبناني وقوى الأمن الداخلي لضبط الوضع. وتداول ناشطون على مواقع التواصل الاجتماعي مقاطع فيديو تظهر حجم الحريق الهائل الذي تعرض له مخيم اللاجئين في المنية. وقال محافظ الشمال رمزي نهرة أن عدد الخيام التي أحرقت يفوق 100. ذكرت مصادر لبنانية مطلعة لمديرة مكتب صوت العرب في لبنان أن ما حصل من انفجارات على الحدود اللبنانية مع الكيان الإسرائيلي ناتج عن مناورات يقوم بها جيش العدو، وذلك بعد سماع أصوات صراخ وسيارات الإسعاف بعد انفجار دوى داخل الأراضي الفلسطينية المحتلة
وتحديدا في مستعمرة مسقف عامة. وأعلن المتحدث باسم جيش الاحتلال الإسرائيلي أفخاي أدرعي أن دوي الانفجارات التي سمعت على الحدود مع لبنان ناتجة عن أعمال ميدانية اعتيادية للجيش الإسرائيلي على الحدود. وقال إن خلافا للادعاءات لم يتم تفجير أي عبوة ناسفة ضد القوات، ويعمل الجيش الإسرائيلي بطرق مفاجئة ومتنوعة للحفاظ على أمن الحدود. طلب الرئيس الأمريكي المنتهي ولايته دونالد ترامب أعضاء الكونغرس الجمهوريين بالتصعيد والنضال من أجل الرئاسة، مؤكدا أن مكتب التحقيقات الفيدرالي ووزارة العدل لم يقما بعملهما المتعلق بالانتخابات. واعتبر ترامب أنه حان الوقت لأعضاء الكونغرس الجمهوريين للتصعيد والنضال من أجل الرئاسة مثل ما كان سيفعل الديمقراطيون إذا كانوا قد فازوا بالفعل على حد قوله. وعدد ترامب ما وصفها بالأدلة على فوزه التي اعتبرها بأنها لا تقبل الجدل، وقال إن المحاكم سيئة ومكتب التحقيقات الفيدرالي ووزارة العدل لم يقم بعملهما، لافتا إلى أن نظام الانتخابات في الولايات المتحدة يبدو مثل نظام بلد من العالم الثالث. في غضون ذلك استبعد خبراء عسكريون وسياسيون أن تقوم إدارة الرئيس الأمريكي الحالي أو حتى إدارة الرئيس المنتخب جو بايدن القادمة بإلغاء المعونة العسكرية لمصر على الرغم من تصريحات ترامب بشأنها. وذكر مدير إدارة الشؤون المعنوية الأسبق بوزارة الدفاع المصرية اللواء سمير فرج أن مصر لا تأخذ أي مبالغ سائلة من المعونة العسكرية الأمريكية، فلا يوجد أي دولار محول لمصر منذ اليوم الأول من تحديد هذه المعونة. وأضاف أن المعونة مخصصة لشراء أسلحة ومعدات أمريكية فقط، وتابع أن كل الأسلحة التي تشتريها مصر من خارج أمريكا تأتي من الميزانية المصرية، وقرار شراء مصر أسلحة من روسيا هو قرار سيادي مصري لا دخل لترامب أو غيره به. أعلن المركز الروسي لاستقبال وتوزيع وإقامة اللاجئين السوريين أن الجيش العربي السوري قام خلال 24 ساعة الماضية بتطهير أراضي محافظتي دمشق ودرعا من الألغام على مساحة 1900 هكتار. وذكر المركز في بيان أن الوحدات التابعة للسلاح المهندسين في الجيش العربي السوري قامت خلال هذه الفترة أيضا باكتشاف وتدمير 12 عبوة ناسفة قابلة للانفجار. وأشار البيان إلى عدم تسجيل عودة أي لاجئين إلى الأراضي السورية من لبنان أو الأردن خلال الساعات الماضية، موضحا أيضا عدم عودة أي نازحين إلى أماكن إقامتهم الدائمة داخل سوريا خلال الفترة الزمنية نفسها. أفادت وكالة الأنباء السورية الرسمية أن القوات الأمريكية تواصل سرقتها النفط السوري من المناطق التي تحتلها بريف الحسكة. وأوضحت الوكالة أن القوات الأمريكية أخرجت في وقت سابق رتلا من عشرات الصهاريج المحملة بالنفط المسروق من قاعدتها غير الشرعية في مطار خراب الجير العسكري بريف الحسكة إلى قواعدها في العراق. الاحتلال الأمريكي يواصل سرقة النفط السوري من المناطق التي يحتلها بريف الحسكة، مسيرا من قاعدته غير الشرعية في مطار خراب الجير العسكري رتلا من الصهاريج المحملة بالنفط المسروق إلى قواعده في العراق على مرأى ومسمع أبناء الشعب السوري الذين مورست بحقهم جميع أنواع الضغوط للرضوخ إلى الأمر الواقع. هناك بقسد وغير قسد والمدعومة من أمريكا، وصار في ضغط على بعض من أبناء العشائر، هي القرى الصغيرة أو اللي ما عندها يعني أعداد كبيرة من العشائر، وفي عندك ناس طبعا ضغطت عليها قسد وحاول يعني مثل ما تقول كسبتها لصفها، ولكن داخليا بقلب كل مواطن ابن عشائر حب الوطن وأصالته ما بتسمح له. ولكن قلت لك بداية كلامي أنه القوات القوية غلبت القرى، بعدين ما عندك شخص أو مجموعة من الأشخاص لا يمثلون كل العشائر، هذول
خاضعين لأنه يعودوا إلى حضن الوطن، خاضعين لأنه يعودوا إلى حضن الوطن، لأنه الأصالة متجذرة بعروقهم. وتسعى الولايات المتحدة الأمريكية من خلال سرقة النفط السوري إلى إيجاد تمويل ذاتي للمجموعات المسلحة المدعومة من قبلها وتمويل نشاطاتها في المنطقة وتقوية أطراف في الجزيرة السورية على حساب أطراف أخرى. قسد مدعومة خارجيا وتمدها بأسلحة وتمدها بكل شيء، وتهميش العشائر لا تهمش العشائر، لأنه إلها دور وإلها كلمة، أو كلمتها راح تكون هي الصح. هي طبعا بعد كلمة القيادة. بالنسبة لقسد لا تمثل، صحيح أنت حكيت أنه ما لها وزن، يعني شيء ما له وزن، ما له دائم. قسد غير دائمة، فاللي دائم هو العشائر. التهميش هو من مصدر خارجي، مطلوب من كل القسد أو القوات المعادية أنه تهمش كل شيء يريد السلام، كل شيء يريد الحق، كل شيء له وزن على الأرض تريد أن تهمشه. مصادر ميدانية في منطقة رميلان أكدت أن رتلا مكونا من 35 آلية بما فيها الصهاريج المحملة بالنفط السوري المسروق والشاحنات والبرادات برفقة 7 سيارات عسكرية لقوات الاحتلال غادر القاعدة في المطار بريف القامشلي عبر معبر الوليد غير الشرعي إلى الأراضي العراقية. صفاء محمد، صوت العرب، دمشق. أكد الرئيس الروسي فلاديمير بوتين استعداد بلاده الدائم لتقديم المساعدة الضرورية لدول أخرى دون مقابل وليس من أجل المنفعة السياسية. وقال بوتين خلال كلمة تهنئة بمناسبة عيد عمال الإنقاذ إن مهمة تنظيم المساعدة الإنسانية لسكان ناغورنو كاراباخ بالغة الصعوبة، وأنه خلال 30 عاما الماضية فقط أجرت وزارة الطوارئ أكثر من 500 عملية إنسانية في الخارج. وأشار بوتين إلى أن العالم كله يعرف أن روسيا ستقدم المساعدة وستوجه عمال الإنقاذ والخبراء إلى الأماكن الأكثر معاناة، وستواصل ما هو ضروري وستفعل ذلك بلا مقابل وليس من أجل منفعة سياسية. قال مراقبون سياسيون إن الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريس ورئيس الدورة 74 للجمعية العامة النيجيرية تيجاني محمد باندي كانا يستعدان للتحضير إلى أن تكون الدورة 75 علامة فارقة في تاريخ الأمم المتحدة تفوق الدورتين التاريخيتين السابقتين. وأضاف المراقبون أن جائحة كورونا غيرت كل شيء، فكل الترتيبات التي أعدت لدورة لا مثيل لها انهارت وتبددت وأغلقت البناية أبوابها، وتحولت جميع الاجتماعات إلى خاصية الاتصال المرئي عن بعد. ولفت المراقبون إلى أن هناك قضايا محل اهتمام في اجتماعات الأمم المتحدة أبرزها التحديات المناخية والكوارث الطبيعية والأوبئة الكونية والإرهاب والجريمة المنظمة والجرائم السيبرية وعسكرة الفضاء والإتجار بالبشر وتلويث مياه البحار والمحيطات واللاجئين. ضرب زلزال بقوة 5 درجات و3 أعشار الدرجة على مقياس ريختر ولاية ألازيغ شرق تركيا. وأعلنت وزارة الداخلية التركية أنه لم يتم تسجيل أي أضرار حتى الآن، وأن الفرق المختصة موجودة في المنطقة. بدوره قال مركز رصد الزلازل الأوروبي المتوسطي أن الزلزال وقع على عمق 2 كيلومتر وبلغت قوته 6 درجات و4 أعشار الدرجة على مقياس ريختر. دشنت مؤسسة شوكاني برعاية الأيتام المرحلة الأخيرة من مشروع توزيع التمور للعام 2020 في مدينة عدن. ويعتبر الأيتام في اليمن الطبقة المسحوقة لا سيما مع انقطاع كفالة هذه الفئة وعدم توفر الرواتب. مراسل صوت العرب في اليمن عبد العزيز العامر والمزيد في سياق
اللقاءات التالية. طبعا هذا هنا اليوم في محافظة عدن نستهدف المحافظات مخار مكسر والمعلى والتواهي وأيضا أيتام البريقة والقلوعة. نحن حقيقة مقصرين مع الأيتام في كثير من الأشياء باعتبار أن الكفالة انقطعت. أغلب هؤلاء كانوا لديهم كفالات أساسية شهرية، إلا أنه بسبب الظروف والحرب فقد انقطعت الكفالات. نحن نحاول نساعدهم في مواد غذائية سواء بسلة غذائية، وزعنا في رمضان ما يعادل 4600 سلة غذائية للأيتام، أو سواء في الملابس أيضا كسوة العيد. وتأتي هذا البرنامج اللي هو برنامج التمور. هناك الكثير من الأنشطة والفعاليات التي تنتظرهم في عام 2021، حيث أنه احتياجات هذه الفئة من المواطنين في تزايد مستمر، وحالات الأيتام وحالة الوضع كامل، يعني نوع من الفقر والبطالة وما إلى ذلك يؤدي إلى زيادة الاحتياجات الأساسية للمواطن. نحن اليوم ندشن توزيع تمور دعم من مؤسسة الشوكاني، وهي المرحلة الأخيرة لهذا العام. طبعا بالتعاون معنا من مشاركين من أيتام بالمؤسسة 60 أسرة، من غير الأسر اللي طبعا مشاركة من مؤسسة الشوكاني. طبعا اليوم التوزيع في مدرسة خليفة في خور مكسر. نشرتنا متواصلة مشاهدينا، ولكن في شقها الاقتصادي مع ربا. مساء الخير ربا. مساء الخير جيهان، واهلا بكم مشاهدينا الى نشرة اقتصادية جديدة. نبدأها كالعادة باهم العناوين. منظمة أوابك تناقش تطورات سوق النفط العالمية ومشاريع البترول العربية المشتركة. العراق يعتزم زيادة طاقته التصديرية من النفط الخام إلى 6 ملايين برميل يوميا بحلول عام 2023. بعد رفض الرئيس الأمريكي توقيع حزمة تحفيز جديدة 14 مليون في الولايات المتحدة يواجهون أزمة معيشية. أهلا بكم من جديد. تبينت مؤشرات البورصة العربية والخليجية خلال تداولات اليوم بعدما صعدت أسواق السعودية، البحرين، مسقط والبورصة المصرية. في المقابل انخفضت أسواق الكويت، دبي، أبو ظبي والبورصة القطرية. يعقد مجلس وزراء منظمة الأقطار العربية المصادرة للبترول أوابك اجتماعه الخامس بعد المئة عبر تقنية الاتصال المرئي اليوم في الكويت. ويناقش الاجتماع مشروع الميزانية التقريرية للمنظمة للعام الجديد وآخر التطورات التي تشهدها سوق النفط العالمية، إضافة إلى مشاريع البترول العربية المشتركة وتفعيل وتطوير نشاط المنظمة في ظل التغيرات العالمية الجديدة، إضافة إلى مناقشة جدول أعمال مؤتمر الطاقة العربي 12. يعتزم العراق زيادة طاقته التصديرية من النفط الخام من موانئ الجنوب من 3 ملايين و500 ألف برميل يوميا حاليا إلى 6 ملايين برميل بحلول عام 2023. وقال وكيل وزارة النفط العراقية كريم حطاب إن العراق يعمل على تطوير مستودع الفاو النفطي وتعزيز استدامة الصادرات النفطية من الموانئ الجنوبية من خلال تنفيذ مشاريع عملاقة تشمل إنشاء 24 خزانا، فضلا عن مد خط الأنبوب البحري من مستودع الفاو إلى موانئ الصادرات النفطية. وأعلنت وزارة النفط العراقية الأحد الماضي تصدير أكثر من 81 مليون برميل خلال شهر نوفمبر الماضي. أكدت وزارة الزراعة العراقية سعيها لتحقيق الأمن الغذائي للمواطن العراقي من خلال الوصول إلى الاكتفاء الذاتي بالمنتجات المحلية.
وأشارت الوزارة إلى أنها تلقت عدة عروض من الدول لشراء المنتجات العراقية الزراعية، لافتة إلى أن القطاع الزراعي في بغداد شهد نموا متصاعدا من خلال الدعم الحكومي والبرلماني، مبينة أن الحكومة في ظل هذه الظروف الاستثنائية وضعت خطة إصلاحية من أجل ترشيد الاستهلاك للنهوض بالواقع الزراعي الذي شهد طفرة نوعية من ناحية الكم والنوع خلال السنوات الأخيرة. أكد تقرير عقاري محلي أن قطاع العقارات في قطر سيتصدر المركز الأول بمعدلات الإنفاق خلال العام المقبل، كما سيحقق نموا ملحوظا في عمليات البناء والإنشاء مقارنة بالفترة ذاتها من العام الحالي، وذلك بعد الانتهاء من المشاريع العقارية وخاصة في مدينة لوسيل التي تبلغ مساحتها نحو 1,800,000 متر مربع. وتوقع التقرير أن ينمو حجم الصفقات العقارية بنسبة 3% خلال الربع الأخير من العام الحالي، مشيرا إلى أن حجم الصفقات العقارية سجل أداء مرتفعا في الأسبوع الماضي بقيمة تخطت 126 مليون دولار. على مدار السنوات الماضية اتخذت الحكومة المصرية خطوات سريعة لتحسين مناخ الأعمال عبر تطوير التشريعات وإقرار قانون الاستثمار، فضلا عن إزالة جميع المعوقات التي تعترض حركة رؤوس الأموال الأجنبية. مراسلة مكتب صوت العرب في القاهرة إيناس حمدي وفدنا بالتقرير التالي، نتابع. جهود حثيثة تقوم بها الدولة المصرية لفتح آفاق استثمارية جديدة من خلال توفير العديد من المشروعات الصناعية والمعمارية الضخمة. الدولة جاهدت بشكل كبير سواء القطاع الخاص أو الدولة نفسها لإقامة مشروعات إسكانية عملاقة، لكن هذه المشروعات تحتاج إلى بعض الرتوش البسيطة لأماكن للحرفيين، أماكن للخدمات، أماكن للأسواق العامة، لأن لابد أن نجعل منها مدن سكنية قابلة للحياة، المستشفى، المدرسة، الوحدة الصحية، وحدة الخدمات. وتسعى الدولة المصرية في الوقت الحالي لتوفير كافة الخدمات الممكنة المصاحبة لتلك المشروعات كالمستشفيات والنوادي والمدارس والحضانات وغيرها. مصر فيها العديد من المدن الصناعية، ودي تجربة مهمة في الاقتصاد المصري، يساعد المستثمر الصغير أو رجل الأعمال الصغير لإقامة ما نسميه دائما الصناعات الصغيرة والمتوسطة ومتناهية الصغر، ولكن على الدولة أن توفر حسب المبادرة التي وضعها الرئيس السيسي مع البنك المركزي بأن يسهلوا لهم الحصول على القروض مع توفير دراسات الجدوى. ويعمل توفير تلك الخدمات على توفير الكثير من فرص العمل للشباب، إضافة إلى فتح الباب أمام المستثمرين لإقامة المشروعات الصغيرة والمتوسطة. إيناس حمدي، صوت العرب، القاهرة. يتعرض الملايين من أبناء الشعب الأمريكي لفقد إعانة البطالة التي كانت تقدمها الحكومة مع رفض الرئيس ترامب توقيع حزمة تحفيز جديدة. وفاز ترامب أعضاء الحزبين الجمهوري والديمقراطي على السواء عندما عبر الأسبوع الماضي عن عدم رضاه عن مشروع قانون الإنفاق الضخم والذي يوفر 892 مليار دولار لتخفيف آثار تداعيات فيروس كورونا، تشمل إعانة بطالة للأمريكيين. وبدون توقيع الرئيس الأمريكي يفقد نحو 14 مليون فرد إعانة البطالة بحسب بيانات وزارة العمل، إلى جانب توقف الحكومة عن جانب من أعمالها بدءا من يوم الثلاثاء المقبل ما لم يوافق الكونغرس على مشروع قانون تمويل حكومي لسد هذه الفجوة قبل ذلك. الرئيس التركي رجب طيب أردوغان إن بلاده ستجري إصلاحات هيكلية للقضاء على مثلث الشر الاقتصادي الذي يضم أسعار الفائدة والتضخم وأسعار الصرف. وأضاف أردوغان أن أنقرة مصممة على إقامة نظام قائم على أساس الإنتاج والتوظيف، مشيرا إلى أن متاعب تركيا الاقتصادية تكمن في الهجمات الخارجية التي تتعرض لها أنقرة. ورفع البنك المركزي التركي أسعار الفائدة بمقدار 2% دفعة واحدة، وهي المرة الثانية على التوالي في مسعى منه لامتصاص موجة التضخم الذي يتجاوز 10%.
قال وزير الاقتصاد التركي الأسبق في حكومة الرئيس رجب طيب أردوغان علي باباجان إن العملة الرقمية التي يعمل عليها محافظ البنك المركزي في أنقرة فكرة مثيرة، لكنها بالتأكيد ليست الوصفة السحرية التي يمكن أن تنقذ الليرة المتهالكة. هذا وكانت العملة التركية قد سجلت أدنى مستوياتها بعد أن وصل انخفاضها إلى نحو 23% مقابل الدولار خلال العام الجاري بسبب أزمة تفشي فيروس كورونا المستجد والوضع الاقتصادي التركي غير المستقر خلال الفترة الماضية. نشرت بريطانيا نص الاتفاق التجاري الذي توصلت إليه مع الاتحاد الأوروبي قبل 5 أيام فقط من خروجها من إحدى أكبر التكتلات التجارية في العالم، وذلك في أهم تحول عالمي بالنسبة لها منذ فقدان الإمبراطورية. ويضم النص وثيقة تجارية تشمل 1246 صفحة إلى جانب اتفاقيات حول الطاقة النووية وتبادل المعلومات السرية والطاقة النووية السلمية، وكذلك مجموعة من الإعلانات المشتركة. ويقر الاتفاق صراحة بأن التجارة والاستثمار يتطلبان قواعد متكافئة من أجل منافسة مفتوحة وعادلة بين الجانبين. اقترحت المفوضية الأوروبية تخصيص 5 مليارات يورو لمواجهة العواقب الاقتصادية والاجتماعية على القطاعات الأكثر تضررا من خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي بداية يناير المقبل. وقالت المفوضية الأوروبية أن المبلغ المقترح سيساعد الشركات والقطاعات المتضررة خاصة صيد الأسماك، وسيشمل أيضا دعم التوظيف والتدريب، كما ستستخدم في مساعدة الإدارات العامة في تشغيل أجهزة رقابة الحدود والجمارك. والآن ما بين بأسعار العملات والمعادن الثمينة والنفط. وصلنا إلى ختام النشرة الاقتصادية، شكرا لكم، ونعود إلى جيهان في النشرة السياسية. شكرا لك ربا. والآن مشاهدينا إلى الجولة الرياضية مع ناصر. مساء الخير ناصر. مساء الخير جيهان. مشاهدينا في صوت العرب نتابع في النشرة الرياضية. وزير الرياضة السعودي يفتتح اليوم مؤتمر الحوكمة لتعزيز النزاهة الرياضية، و4 جلسات نقاشية تدعم محاور التطوير الرئيسة إلى جانب الاستثمار الرياضي. اختتام فعاليات دورة العمالقة الثانية لإعداد الكوادر التدريبية والإدارية والتحكيمية، وخبير التدريب فكري صالح يعدد فوائد التجربة على منتسبي الدول المشاركة. مدرب ليفربول الإنجليزي يفتح الباب على مصراعيه أمام رحيل نجمه الأول محمد صلاح، والجماهير المصرية تطالب هداف الليفر بتغيير وجهته إلى البطولة الإسبانية. أهلا بكم. يفتتح وزير الرياضة السعودي الأمير عبد العزيز بن تركي الفيصل اليوم الاثنين فعاليات المؤتمر الدولي للحوكمة والامتثال لتعزيز النزاهة في الوسط الرياضية الذي تنظمه وزارة الرياضة ممثلة بمعهد إعداد القادة عن بعد بالتعاون مع هيئة الرقابة ومكافحة الفساد. ويهدف المؤتمر الذي يستمر يومين باعتماد 4 جلسات نقاشية إلى توفير منصة للحوار العلمي حول إجراءات الحوكمة والنزاهة الرياضية وفق رؤية المملكة 2030 وأهميتها في المجال الرياضي، وتقديم أفضل الممارسات في هذا المجال وتبادل الخبرات الخاصة بها إلى جانب تسليط الضوء على انعكاساتها على الاستثمار الرياضي.
رحب رئيس مجلس دبي الرياضي الشيخ منصور بن محمد آل مكتوم بالمشاركين في مؤتمر دبي الدولي عضو مبادرات محمد بن راشد آل مكتوم العالمية الذي ينظمه مجلس دبي اليوم الأحد تحت شعار كرة القدم في القمة. وشدد الشيخ منصور على حرص مجلس دبي الرياضي على تنظيم المؤتمر بشكل سنوي مع استمرارية تنظيمه هذا العام بحضور المختصين في مجال كرة القدم من داخل وخارج دولة الإمارات، يتقدمهم نجوم كرة القدم العالمية على غرار الثلاثي البرتغالي كريستيانو رونالدو والبولندي روبرتو ليفاندوفسكي والإسباني إيكار كاسياس. ختمت فعاليات دبلومة العمالقة الثانية برعاية الأكاديمية الرياضية السعودية في القاهرة تحت إشراف كوكبة كبيرة ونخبة مميزة من المدربين والرياضيين السابقين على مستوى الوطن العربي. وأدار الورشة فنيا الجنرال والمحاضر الدولي المصري فكري صالح إلى جانب عدد من خبراء المستديرة في كل من مصر ودولة الإمارات والمملكة العربية السعودية ومملكة البحرين. المراسلة الرياضية لدى مكتب صوت العرب في القاهرة رباب سعيد، والمزيد في التقرير التالي. بعد أن أخذت اللجنة المنظمة لدبلومة العمالقة على عاتقها التنظيم للعام الثاني على التوالي وفقا للمعايير الدولية من أجل الوصول إلى الترتيب الأول من الناحية الفنية والإدارية والتحكيمية، هو ده اللي خلاني من سنتين أبدأ مشوار اللي هو تطوير علم مدربي حراس المرمى. أنا عملت لغاية دلوقتي يمكن حوالي 28 ورشة ودبلومة. الفرق بين الورشة انها بتبقى حاجة سريعة مدة يومين اقصاها 18 ساعة، اما الدبلومة ما تقلش عن 36 لغاية 54 ساعة. ده الفرق برضو، انما هي كلها لتطوير علم مدربي حراس المرمى، لان هذا البوزيشن انا بعتبره 70% من قوة اي تيم. ويأتي ختام دبلومة العمالقة أكد القائمون على زيادة عدد الدورات لتتوافق مع المرحلة المقبلة. إذا كنت عايز كنادي أو منتخب أنافس على بطولة لازم يبقى عندي العملاق بتاعي، لأنه هو اللي بيشيل خط الظهر أو هو آخر خط دفاع. ومن هنا جت أهمية، وخاصة إن الفريق كله بيبقى مدرب واحد، إنما حراس المرمى لازم مدرب متخصص، ومن هنا أهمية دور حارس المرمى. ويرى خبراء الوسط الرياضي أن نظرة المتدربين إلى دبلومة العمالقة باهتمام شديد وكبير جعلتها دبلومة الأكفاء. رباب سعيد، صوت العرب، القاهرة. أكد الألماني يورجن كلوب مدرب نادي ليفربول الإنجليزي أنه لن يجبر نجم فريقه محمد صلاح على البقاء إذا أراد الرحيل، مشيرا في الوقت ذاته إلى أنه لم يجد سببا مقنعا يدفع النجم الدولي المصري لمغادرة قلعة أنفيلد. وكشف كلوب مبتسما في المؤتمر الصحفي الذي يسبق مباراة فريقه ضد ويست بروميتش ألبيون أن السبب الوحيد الذي يدفع صلاح للرحيل عن ليفربول هو الطقس، ولا يعتقد بأن هناك سببا آخر. وأضاف المدرب الألماني أن ليفربول أحد أكبر الأندية في العالم بالنظر لرواتب اللاعبين وملعب ومشجعي الفريق في أنحاء العالم. هذا وبعد ارتفاع حدة هذا الخلاف بين إدارة ليفربول الإنجليزية والمحترف المصري محمد صلاح على خلفية تصريحات أدلى بها الأخيرة إلى صحيفة أس الأشهر في إسبانيا، وجاءت الجماهير المصرية رسالة على شكل نصيحة عبر كاميرا صوت العرب إلى نجم الفراعنة مطالبة إياه بالرحيل إلى الدوري الإسباني وخوض تجربة احترافية جديدة أملا بتحقيق المزيد من الإنجازات والألقاب. محمد صلاح دلوقتي بقى يعني حاجة قيمة وقامة، تشرفنا وتشرف مصر وكل حاجة، وبنتمنى له كل التوفيق سواء في الدوري الإنجليزي أو في الدوري الأسباني. بس طبعا الدوري الإنجليزي يعتبر من أقدم وأعرق الملاعب الكروية والخبرة الكروية وقيمة اللي صلاح تضاف له، يعني أفضل إن هو يكون في الدوري الإنجليزي صراحة. محمد صلاح ده يعني موهبة لا تتعوض، يجب الحفاظ عليها ويجب دايما ندعمه، إذا كان دعم معنوي مش مادي بس، عمر ما المادي بس، دعم معنوي ان هو ياخد حقه مش هنا في مصر ورا، عشان يبقى مش عايز اقول زي مردون لسه متوفي، لكن هو لاعب كرة موهبة لا تتعوض. انصحه بالاستمرار في الدوري الانجليزي لان هو اقوى دوري في العالم، ومحمد صلاح دلوقتي يعتبر من اغلى لعيبه العالم واقوى لعيبه العالم، فانصحه بالاستمرار في الدوري الانجليزي. لكن رايي الشخصي ان محمد صلاح يستنى في ليفربول
ما يمشيش، لانه مكسب كبير جدا للعالم مش لمصر بس. هياخد مقابل اعلى لما يروح ريال مدريد، بس هو عمل جماهيريه جامده مع الشعب الانجليزي وحبوه، فالحب ده ما بيتشراش بالفلوس. انا شايف ان هو يفضل في الدوري الانجليزي اللي عمل فيه شغل يعني. وعد مسؤولو نادي الزمالك المصري بالرد في غضون 24 ساعة لا أكثر على العرض الرسمي المقدم من نادي سانت تيان الفرنسي لضم المهاجم الدولي الشاب مصطفى محمد. ورفع النادي الفرنسي المنافس في دوري الدرجة الأولى عرضه للتعاقد مع مهاجم منتخب مصر ونادي الزمالك خلال فترة الانتقالات الشتوية التي ستنطلق هذه المرة مطلع فبراير 2021 بشكل استثنائي. وصل العرض الرسمي للنادي الفرنسي للحصول على خدمات اللاعب الشاب 4 ملايين دولار إلى جانب 1.5 مليون دولار كمتغيرات وفقا لنسبة المشاركة وعدد الأهداف. مشاهدينا، ختام نشرة الأخبار الرياضية. شكرا لحضراتكم على المتابعة. إليك جيهان. شكرا لك ناصر. والآن مشاهدينا إلى عرض سريع لدرجات الحرارة في بعض المدن والعواصم. وفي ختام هذه النشرة مشاهدينا إليكم تذكيرا بأبرز ما جاء فيها. وفد حكومي مصري رفيع المستوى يصل إلى طرابلس في أول زيارة إلى ليبيا منذ أكثر من 5 سنوات للقاء مسؤولين من المجلس الرئاسي ووزارتي الخارجية والداخلية والمخابرات. بغداد تشهد مرحلة حاسمة مع تحركات رئيس الحكومة لاستعادة هيبة الدولة وتحذيرات من تعرض البلاد لانهيار شامل بسبب الانقسامات والمحاصصة الطائفية، وإيران تحدد خطوطها الحمراء في العراق قبل وصول بايدن للحكم. الجيش العربي السوري يطهر خلال 24 ساعة أراضي محافظتي دمشق ودرعا من الألغام المزروعة على مساحة 1900 هكتار.
الأزهر الشريف يدين الغارات التي شنها جيش الاحتلال الإسرائيلي على قطاع غزة والتي ألحقت أضرارا بالمنشآت الطبية ومنازل المواطنين، ويحذر من أن حكومة نتنياهو تتمادى في تصرفاتها دون مساءلة أو عقاب من المجتمع الدولي. الرئيس الأمريكي الحالي يطالب قبل أيام من انتهاء وجوده في البيت الأبيض أعضاء الكونغرس الجمهوريين بالتصعيد من أجل الرئاسة، ويجدد التأكيد أن الانتخابات شابتها عمليات التزوير في عدد كبير من الولايات. مشاهدينا دائما للمزيد تابعونا على صوت العرب TV.com. شكرا لكم وإلى اللقاء.